ازيكم عاملين ايه؟ وصفة النهاردة نكمل بقى سلسلة تشاينيز فود على طريقة مطعم بي اف تشانج. كونكو باو. بجد طريقة تحفة تحفة، يعني ان شاء الله تعجبكم. معايا هنا صدور دجاج مقطعة مكعبات، يفضل مقطعة مكعبات صغيرة، بس انا قطعتها قطع كبيرة شوية. عصرت عليها نص ليمونة كاملة، الليمون الاصفر السوري ده كبير، نص ليمونة كاملة لان الكمية بتاعتي كبيرة. حطيت ربع معلقة من المعلقة الكبيرة دي، ربعها من الثوم المهروس، بس انا هرسناه تخين شويه. معلقه سكر كبيره، ربع معلقه صغيره بودر ثوم، نص معلقه فلفل اسود، ملح حسب الرغبه. هحط بقى السوائل بتاعتي. هحط معلقتين كبار، معلقتين الطعام خل. هحط نفس المعلقه دي اللي انا مستخدماها، هحط معلقتين تلاتة بقى، يعني انا بحب الصويا صوص، انتوا ممكن تكتفوا بمعلقه واحده. انا حطيت تلاتة من الصويا صوص اللايت الخفيفه يعني. انصحكم بجد بالماركه دي، تحفه تحفه تحفه. انا يعني من جمال الوصفه كنت بتنطط. معلقه كبيره هرميه من الصويا صوص المعتدله. تمام. انا بصراحه زودت الصويا صوص شويه، بس احنا ممكن ما نحطش الكميه دي كلها، فهي ترجع لكم حسب الرغبه. بس هي ما قللتش طعمي خالص ولا زودت الطعم، بجد الطعم كان هايل، بس هو ممكن الفراخ اللي غمقت شويه. هنا خليط معايا من الدقيق. هنزل واحده واحده، نزلت بمعلقه التانية واقلب. التركه دي مهمه جدا. انا مش عايزه اعفر الدجاج اكني بعمل بانيه، لا انا عاوزه فيه كده تركه صغيره عاوزين نوصلها للدجاج، وهقول لكم ازاي. شايفين نزلت كمان بمعلقه او اتنين، يعني التوتال كله 4 معالق من الدقيق. وقاعده اقلب زي ما انتم شايفين، ده القوام اللي انا عاوزاه. شايفين بيتلزق ازاي؟ زي بالظبط حركه الاسترابس كده، لما قعدت احط فيها الميه لحد ما وصلت للقوام. زيت سخن، حراره النار متوسطه، مش عاليه ولا واطيه، عشان قطع الدجاج تستوي مننا. انتوا شايفين اللون مغمق شويه ازاي؟ ده سببه زودت في الصويا صوص. فهي بصراحه بس دي التركه اللي انا حبيت اقول لكم عليها. بس كطعم هايله بجد، ما كنتش مصدقه ريحه البيت. طعم الوجبه انا حسيت ان انا رحت المطعم، والله العظيم ما بجاملكم، بجد الطعم هايل. تجربه ناجحه مليون في الميه. طبعا هنا لو هي بتتقلب بقلبها. انا هعمل معاكم الوصفه دي، وهعمل لكم معاها كمان الرز اللي بيجي معاها، سهل جدا وبسيط. شايفين قطع الدجاج بقلبها واحده واحده كده. الفراخ استوت معايا، طعمها لوحدها كده دوقوها وهي بعد ما تطلع من النار خطيره، بجد خطيره. وعلى قول حبيبتي اللي بتعجبها قوي كلمه زي السكر، هي زي السكر. هنا بقى في طاسه تانية، بعد ما قليت الدجاج حطيت طاسه سخنه على النار، 3 معالق من الزيت، منهم معلقه كبيره زيت السمسم، فصين توم مقطعهم سلايز زي ما انتم شايفين كده. طبعا اساسي التشيلي دوت الفلفل الحار. طبعا لو عايزينه حار افتحوه، ما تسيبوش مقفول كده. معلقه صغيره من الفلفل الاسود الصحيح، واقلبهم مع بعض كده في الزيت. بصل اخضر، طبعا اخدت العود الاخضر مع الراس بتاعته، هيطلع لهم ريحه جميله كده. مهمه جدا التركه دي. واعملوا بقى زي ما انتوا عاوزين بقى، شقلبوا الطاسه بقى كانكم في مطعم الصيني بجد، ده يرجع لكم برضه. هبدا بقى احط هنا الصويا صوص دي، ده الماركه اللي قلت لكم عليها. انا هنا حطيت في مقام ربع كوب صويا صوص. تمام. بجد الماركه دي حلوه قوي. هنا انا حطيت برضو في مقام ربع كوب صويا صوص المعتدله. انا بحط كده من غير معيار، بس انا ده المعيار اللي بقول لكم عليه مظبوط. طبعا معلقه عسل، عسل نحل، احلى بكتير ما نحط سكر. يعني عسل النحل طبعا لو ما عندكيش عسل نحل حطي سكر عادي. ده بس انا بدوب العسل بتاعي مع الصوص مع التحبيشه دي الحلوه دي. انتوا بتعملوها هتشموا الريحه هتنبهروا بجد. طبعا اللي عارف مطعم بيف تشانج عارف طبعا طبق الكينكو باو ده خطير. طبعا فيل سوداني، بس طبعا يفضل يكون ني مش محمر. انا هنا كان محمص بصراحه، ومعلش كان في شويه قشر بسيطه كده فلتوا مني، بس ما اثروش في الطعم ولا همني. كملت الوصفه واكلناه ولا حسينا بيه. فخدوا بالكم انتوا بقى. انا هنا حاطه كل المكونات وبدمجهم مع بعض. هحط بقى دي قطع الدجاج، بقول لكم ده اللون المظبوط والتحمير المظبوط. نحط بقى قطع الدجاج اللي احنا قليناها مع بعض. شايفين انا حطيت هنا بقى دمجهم مع بعض.
بس هي دي الوصفه بتاعتنا، سهله وبسيطه وسريعه جدا جدا. هبدا اعمل معاكم الرز. انا هنا حطيت معلقه سكر، وحطيت ميه بتاعتي حسب كميه الرز بتاعتي، رز مصري طبعا، هسلقه عادي وملحيه عادي خالص، تمليح حسب الرغبه، واسيب الرز بتاعي يستوي. بعد الرز يبقى بتاعي يستوي قبل الترديده بحاجه بسيطه، حطيت معلقه خل الصيني ده للرز مخصوص، هو خل رز مخصوص. ما عندكيش الخل ده يبقى الخل بتاعنا العادي خالص، ونحط معاه سكر او عسل نحل. ناخد معلقه خل ونحط معاه شويه سكر وندوبهم على الوش كده. بس هي دي التركه، بس عشان يبقى طعم الرز اللي بناكله بره. هو عموما بيجينا في المطعم بيبقى مسلوق بس انا بعمل لكم كده ليه؟ لان في صوصات بتتقدم مع الرز الابيض ده بيفرق طعمه 360 درجه. انا هبدا معاكم الصوص ده بقى المهم جدا بناكله مع الرز الابيض. معلقه وسابي، معلقه كبيره من السويت اند ساور، معلقه كبيره من الصويا صوص اللايت، نخلطهم مع بعض كده ميكس. الصوص ده بيجي لنا طبعا في المطعم بنحطه مع الرز الابيض. الرز الابيض بيبقى عادي خالص يا جماعه مسلوق، بس انا حبيت احطه طعمه بمعلقه الخل بتاع الرز بس. وشويه كده قلبي بقى كده. وقت الاكل بقى ما اقولكوش بنحط بقى الصوص ده مع الرز. بس طبعا وسابي المطعم ما اقولكوش، يعني مهما جبت وسابي مش زي، مش عارفه اجيب نفس الماركه اللي بناكلها في المطعم بصراحه. بس بجد يعني بالطريقه دي والدريسنج اللي انا عملته ده هو بنفس الطعم اللي بناكله في المطعم. انا كمان انبهرت جدا بالوصفه. بنحطه بالطريقه دي، شايفين عملته ازاي؟ وكله بقى احلى رز. طبعا الاكله دي للناس اللي بتحب التشاينيز فود. ناخد بقى قطع الدجاج بتاعتنا. الطبق ده انا بعشقه، ميكس الفول سوداني مع البصل الاخضر مع التحبيشه الحلوه دي. عاوزينه سبايسي، نفتح الفلفل اللي هو التشيلي ده ونفتحه شويه عشان يدينا الطعم السبايسي اللي انتوا بتحبوه. بجد وصفه سهله جدا وطعمها حلو قوي قوي، وعملناها في البيت باقل التكاليف وبالهنا والشفا. ويا ريت تجربوها وتقولوا لي رايكم. واهم حاجه بقى ما تنسوش فول السوداني في الاكل، خدوه كده اعملوا ميكس مع قطعه الدجاج مع معلقه الرز وما اقولكوش. باي باي، ما تنسوش تعملوا سبسكرايب. باي باي.